More examples. If the weather is nice tomorrow we will go for a walk. طبعا هاي عندي is وعندي will go. هاي طبعا if clause type 1. If the weather were طبعا if clause type 2 نأخذ were وليس was، و will تصبح would زائد التصريف الأول. If the weather had been، طيب had been من وين أجت؟ الآن had هاي بتاعت البيرفكت، وبين اللي هو التصريف الثالث من is were اللي هو been. إذا had زائد التصريف الثالث، ما بصح أقول had is ولا had were، لازم أقول had been. طبعا would go صارت would have gone، would have التصريف الثالث. إذا if clause type 1 if clause type 2 if clause type 3. الآن بالمقارنة أتوقع الأمور بدأت توضح وتنجلي. إذا هذا ملخص الآن للفورم بتاع if clause type 1 if clause type 2 if clause type 3. نلخصهم. if clause type 1 صار عندي simple present مثل buy buys are is، والمين clause will زائد verb 1. السكند conditional اللي هو if clause type 2 بناخذ bought أو were وليس was أنا مأكس لك عليها، والمين كلوز would وفيرب 1 would verb 1 would drive would go. if clause type 3 بناخذ had وتصريف ثالث past perfect، والمين كلوز would have وتصريف ثالث. هذا الجدول بلخص شكل if clause type 1 type 2 and type 3. طيب الآن خلينا نروح لأكسرسايز نشوف قديش فهمنا من التمرين. بالاختبار يعني إجمالا بالاختبارات بالثانوي أو بالاختبارات النهائية يمكن بالمتوسط أيضا إذا موجود الإف كلوز دائما بركزوا على الفورم. لذلك رايحين نشوف الفورم. بعطيك زي ما قلنا إما بعطيك الإف كلوز الفعل في الإف كلوز بطلب منك الفعل في المين كلوز أو العكس. لذلك احنا إذا أعطاك هو جزء بكون مفتاح للجزء الآخر. خلينا نشوف التمرين نشوف كيف بدنا نتعامل معه. if I have ولا if I had ولا if I had enough money I will. وين المفتاح؟ المفتاح will. لاحظ المفتاح will هذا if clause type 1 وبالتالي بفتش على simple present. السمبل present طبعا اللي هو have. تجد هاي واضحة انها if clause type 1. if I have had money I would. لاحظ انا جبت لك نفس الجملة بس غيرت لك would. هاي would هذا المفتاح would. لاحظ would هذا if clause type 2 وبالتالي بستخدم simple past. ونفس الجملة جبت لك اياها بس غيرت لك الان بدل would حطيت لك would have gone. هذا معناته مفتاح if clause type 3 بدي افتش على had زائد verb 3 وبالتالي بتصير عندنا had وهاد. هاد اللي بتاعت البيرفكت وهاد الثانية اللي هي verb 3. طيب if the weather is nice أعطيت المفتاح هنا is هذا simple present وبالتالي لازم أخذ will go وليس would go ولا would have gone. طيب نفس الجملة بس غيرت فيها الآن بدل is أخذت where هاي دائما تيجي مع if clause type 2 وبالتالي لازم أفتش على would زائد verb 1. على فكرة في عندك would verb 1 وعندك would have verb 3. أنا ما يعني لازم أفتش على would و verb 1 اللي هي if clause type 2 لأنه لو أخذت would have وتصريف ثالث بصير if clause type 3 اللي هي number 6 if the weather had been. لاحظ المفتاح had وتصريف ثالث would have وتصريف ثالث. يعني أنا جبت لك الجمل متقاربة حتى تقارن ونشوف كيف اختلف من F1 ل F2 ل F3. بنكمل التمرين. if the weather had been nice yesterday
لاحظ if the weather had been nice كمان هاي F3 وعندك yesterday we would have gone مش will go ولا would go would have gone اللي هو F3 if close type 3. Jim isn't home right now. If he is ولا if he were ولا if he had been at home right now I would ولا I would visit I will visit ولا I would have visited him. طبعا Jim isn't home right now مبين لك هو انه مش موجود، وبالتالي هاي بنستخدم معها if2. هاي بتتعلق بالمعنى، هذه الجملة عن المعنى. if he were at home right now I would visit him. ليلى wasn't home yesterday. لاحظ الفرق الآن بين 7 و8. هون isn't هنا wasn't وyesterday، إذا على طول بيتعامل مع F3. if she had been أتكلم عن الماضي الآن أنا، وبالتالي بستخدم F3 للحديث عن الماضي. had been at home yesterday I would، طبعا had been عاوزين would have والتصريف الثالث. يكون هيك انهينا التمرين، وهذا التمرين الجزء الأخير منه محلول. محتويات الدرس 11 كانت طبعا إذا الشرطية رقم 3، وراجعنا بشكل مكثف أيضا if close type 1 و if close type 2، وعرجنا أيضا على unless اللي هي شبيهة ب F1 لكنها في حالة النيجاتيف. بهذا أعزائي المشاهدين نأتي إلى نهاية الدرس 11. أستودعكم الله وإلى اللقاء في الدرس 12.